Arrêtez, arrêtez. احبس. ما عندي والو. Arrêtez. ما عندي والو، جايبينها ورايا. Arrêtez. راك ما تلقى حتى شيء، ما تلقى والو، تاي في روحك بركة تتبع فيا وما عندي وعلى والو. هرب، وعلى هرب. ما عندي والو. وعلى هرب. كنت قادر تحبس، علاه كي شفتنا هربت؟ عندي حتى شيء. ما عنده والو. ما عنده والو في ال sac. وين لقاو حسن جارك؟ والله ما عبالي، عما قاعد تتبع فيا وما عباليش حتى عما قاعد تهدر. واش قاعد تفركت وما كاين والو، ما عندي حتى شي شافه. هيا c'est bon، c'est bon، خليه يروح. هاك شغل. راهم ساكنين في quartier واحد. بالك بلال وصاحبه حسن هما اللي لقاو القطعة الذهبية. تنقيب هذا. مازال ما بيناش، ما حبيتش ندخل في التفاصيل مع بلال حتى نلقى صاحبه هذاك نزيد نسمع منه. نعاودو نرجعو لل quartier تاعهم، ممكن يبانو مع تجار المخدرات، ولا راني غلط؟ ماشي وقت المخدرات، رانا نحوسو على القاتل. ما لازمكش تغفل. وين رايحين نلقاو حسن هذا؟ واش كاين تم؟ ولاد ال quartier كل يسهروا تم. ريح ما تخرجش، انا ندبر راسي. قول لي فهمتك هذاك اللي اسمه من هذا. يا درا حسن مالك خويا، اروح جمع معنا، اودي اروح جمع تما. هاي مفلوزه. انت شحال عندك ما بنتش هنا؟ وبلال واش حوالو؟ صاحبي يحكي معايا ما تخلينيش نسوس منك والله العظيم. يا ودي غير نهضر برك، انا والله غير نحوس عليك ما والو على بالك. يا ودي دبر راسك، هذا ما كان. Oui. واش بيه يشوف معنا هذا كامل؟ حسن، اسمك حسن، ارواح نحتاجك. الله يسهل عليهم. يا ربي. موسيقى موسيقى صاحبي. خليتو هكا في يلاه معايا. وين نخرج؟ يا ودي خليني نقصر، واش بيك انت؟ طيب هيا بزاف عليك، هيا روح نحتاجك هيا. oui قارع صاحبي، مالك شا كاين؟ انت شكون؟ راك تخرج فيه. نحتاجو. عرفتي هذا شكون؟ عرفتي هذا شكون اللي دخل؟ على بالك علاه راك معنا هنا؟ راح نسقسيك على امر واحد فقط. OK؟ بلال صاحبك، القطعة اللي لقيتوها انت وبلال صاحبك، واش حكايتها مع المدعو الساسي؟ علاه راك تخمم؟ ما قالكش شكون اللي قتل الساسي، قالك واش حكايتها. اسمع نوصيك، كون صريح كيما صاحبك، الصراحة هي راح تنجيك. لقيناها انا وصاحبي تحت الارض، قال لي نديوها عند واحد يعرف القطع الاثرية. الساسي؟ كي ديناها عند عمي الساسي قالنا خليوها عندي، انا ندبر راسي نبيعها لكم. هذه هي الحكاية. ايوا القطعة ذهب؟ ايه ذهب. وين لقيتوها exact؟ يا اخي قلت لك تحت الارض. وين تحت الارض؟ في داركم، في الصحراء؟ وضح لي، وضح لنا مليح. كنا نحفروا في البيوت البلاستيكية. شكون صاحب الارض هذه؟ مازالك تخمم؟ هيا هبطوا للسينوج. نعرف غير اسمه الصافي، هذا واش نعرف، غير اسمه. وعلاه تخمم؟ قال نخدموا مع واحد اسمه الصافي، تحوس على كذبه او تجيبها في روحك. اهضر الحقيقة، حنا ونعاونو فيك، القضية ما هي سهلة، هاي فيها قتل. كمل. وين جاية الأرض؟ تلزة. شكون الإنسان القريب للصافي؟ قصدي يتعامل معاه بزاف. كاين واحد الجان عنابي خدم عنده في الكافيتيريا تاعو، تاع عمي صافي، داك هو اللي موالف نشوفو معاه بزاف. روح ربي سهل حسن، خرج يروح. شوف انت وراه حكاية، ما عجبنيش البنادم هذا. لا لا، الحكاية تاعو اللي وراها شوفها. وقيلا راك تربي في الدجاج ثانية. كاين كلش، كاين البط، البقر، نهار مبروك، المطر يتصب. ما تعاودش لي côté قدام برك. هيا OK. كاين زوج عنانبه وهراني عايشين في ال quartier هذاك. واحد من العنابيين هذو يخدم مع الصافي في القهوة. واش راح تهضر مع الصافي؟ حيب نشوف الارض هذه. ما لها هدف فلاح. لا احبس هنا، احبس، وصلنا. هذا مش فلاح، على حسب الملف نتاعو ما عنده حتى حاجة تثبت باللي مارس الفلاحة. واش يعني؟ لحد الان ما عندنا حتى دليل عليه. لازم نشوفوا حكاية الصافي مع الارض هذه. القطعة خرجت من هنا. اللي غلق الطيب باش تعرف الحقيقة. مش في نهار واحد يبان كل شيء. أنا وصيت باديس يراقب ال jeune هذاك العنابي. أني نستنى في اتصال من عنده. هيا تبعني. هيا طلعي، هيا. علاش جبتنا هنا؟ باش نوريكم الطريق. هذا مكان اللي يقدروا نتفرقوا وانتم هودوا جهة الشط. روسي كيتبان لك الفلوكه عيط لي. علاه نتفرقوا؟ انا مبوجي هاك، مازالوا زوج يخصوا وما يعرفوش الطريق اللي نقارع لهم. لومبو اخي قلتي رانا واجدين الكل، علاه تستنى؟ اودي هو على بالو غادي نتفرقوا صايي خلاص صايي. ما فهمت والو انا نتبع برك. معليش خويا سعفني هذا مكة. و l'essence نهبطوه حدنا. انا نبقى معاك ولا نروح معاهم؟ كيما تبغي. و l'essence خلينا نرفدوه حنا، تعبكمش رانا غير قراب. هيا رجل برك. هيا كمال. les gilets نديهم معنا ولا نخليهم هنا؟ لا ديهم معاك، ديهم. قارع قارع. les gilets كاين زوج زيادة؟ ما على باليش، شوف الروسي. هيا معليش خلينا من بعد نشوف. روحوا روحوا هودوا. واش راك تستنى في جارك هذاك؟ واه جاري راني نقارع له. والثاني شكون؟ ما نعرفهش. زرقوه مسقسيك. الذهب شحال يدير غرام في فرنسا؟ ما على باليش، يكون غالي بالك انتم. علاه خوفتني بالسؤال هذا؟ لا باش نشري المدام برك. تشري المدام؟ إيه شوف، عامين وانا نحفر في الاراضي خاطر ما قدرتش نشريها. انت تشري المدام تفسد الدراهم، انت اللي رايك سالف. كيف راي سالف؟ 50 مليون تاكل منها وتشرب منها تبقى 15 مليون ديها في لومبو. كاينه منها زرقو كاينه. روح دير فيزا تقدر لها انت ب 90 مليون ولا صحت لك. ها ياسين الا راك عيان نرفد واحد ترفد زوج. بالك تغلط بكلمه معاه، خليني ندبر راسي. اروح من هنا اروح. ما عرف هادي مطر ولا ناس تمشاو. خبي خبي خبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الأرض هذه تاعك؟ لا هاوليك مولاها. نتوما فلاحين هنا؟ معليش تقدموا لي نفوسكم؟ شرطة. مرحبا بكم. شكون فيكم الصافي؟ أنا هو. الأرض هذه كاريها ولا رزقك؟ هاني نقول لك هاو مولاها، شخصيا كي تحب. تاعي أنا اللي كاريها وعندي عام وأنا خدام فيها. مش تاعي. معليش ندخلوا نشوفوا؟ وراه المشكل تفضلوا. واش راهي نزرعو هنا؟ مازال ما بيناش. نبداو بال nettoyage تاع الحشيش ويرحمها ربي. مليح، ربي يعين. حتى المطر الله يبارك نزلت. ايه رحمة ربي. الو صحة راني جايك. هيا ربي يعاونكم. هم عيطولي العنبي وبان. شافوها. واش رايك في الرد نتاعهم؟ شوف قال لك الارض مش تاعي. يكذب. وهذه حتى تدخلها لي حيب يتهرب من المسؤولية. اللي معاه هذاك واش يكون؟ كون غير سقسينا على الهوية نتاعو. اسمع، العنبي شافوه نزل من طوموبيل في طمانار، راه مازال نتم واقف، لازم نلحقو نشوفوه. نظن راه يسنى في كاش حاجة. واش فرستاها مع داركم؟ c'est bon c'est bon، بديتي تشنفي déjà. واش بينا واقفين هنا؟ روزا ما تطيحيليش ال moral، كي نسقسيك جاوبيني. فرستاها مع داركم ولا لا؟ يا خيني معاك انا هنا، كون ما فرستهاش كون ماني ما جيتش. نوعدك stress هذا راح يروح، راني ديما معاك يا روزا وراكي في القلب. في ال risque. هيا يمشي هيا. رائد وين نحنا؟ اصبري يا روزا، اصبري دقيقة، اصبري. وينك يا فلومبو؟ طاحت النو، وينك؟ ها؟ صح راني جاي، صح. وش بيك روزا عييتي؟ courage انا وصلنا ما بقى والو. رائد وين نحنا ونقعد تدي فينا من الصباح؟ اني مهبوله انا اللي نتبع فيك من قيله. خلاص رانا وصلنا عند جماعة، c'est bon. رائد عباك بيا مريضه ولا دير لي كيماك. تدي فيها لهلاك عبالك. مش وقت هضره دركا، هيا روزا ديري ال courage، هيا نروحو، الناس تستنى فينا، هيا. رجعني يا رائد s'il te plaît، اني حاسه بلي كاينه حاجة حتصرى مش ملاحة، رجعني. ما يصرى والو، علاه راكي خايفة؟ دوك نوصلوا عند فلومبو، نسطاليو مع الجماعة وترتاحي. ارواحي نروحو من هنا.